آمين. اللهم يسر لنا ولكل مشتاق حج بيتك الحرام. آمين. اللهم رب المشعر الحرام ورب الركن والمقام، يسر لنا ولكل مشتاق حج بيتك الحرام. آمين. اللهم ارزقنا الصلاة خلف المقام والشرب من ماء زمزم، يسر لنا زيارة حبيبك المصطفى عليه السلام. اللهم لا تحرمنا من الحرمين الشريفين ما أبقيتنا، لا تحرمنا من الحج والعمرة ما أحييتنا. اللهم ارزقنا الحج والعمرة كل عام وعلى الدوام. يسر لنا حج بيتك الحرام من غير حول منا ولا قوة. اللهم اجعلنا من الطائفين والساعين والواقفين بعرفة. اللهم ارزقنا الصلاة في روضة رسول الله. اللهم بلغ رسول الله سلامنا وأشواقنا وتحياتنا، رضه عنا وارض عنا برضاه عنا، أوردنا الحوض عليه وأسقنا من كفه الشريف شربة هنية روية لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم لا يأتي علينا عرفة إلا ونحن على عرفة. اللهم لا يأتي علينا عرفة إلا ونحن على عرفة. اللهم لا يأتي علينا عرفة إلا ونحن على عرفة. وما ذلك عليك بعزيز يا قوي يا عزيز يا رب الأرض والسماء، يا رب الأرض والسماء، اكتبنا من حجاج بيتك الحرام هذا العام وكل عام وعلى الدوام. احفظ مصرنا وبلاد المسلمين من كل مكروه وسوء، وأدم علينا الأمن والأمان وعلى سائر بلاد المسلمين. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا، ارحم آباءنا وأمهاتنا وجميع أرحامنا ومن له فضل علينا. اللهم رب لنا أولادنا ورب لنا بناتنا، واجعلهم قرة أعين لنا، واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا وقفنا ببابك ولذنا بجنابك وتذللنا على أعتابك، فلا تردنا خائبين ولا عن بحر جودك محرومين. استجب لنا كما وعدتنا يا رب العالمين، يا من إذا وعد وفى وإذا أوعد عفى. ارحم يا مولانا من هفى وجفى، وشفع فينا الحبيب المصطفى، واجعلنا ممن صفى ووفى وبالله اكتفى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على الهادي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، اللهم آمين. وآخر ما نختم به التلبية، علنا أن نكون من الملبين، نلبي معا إن شاء الله: لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.